السلام عليكم. غادي نشوفوا الفيديو الثاني من لاناليز لا ميثود موريز. هذا الفيديو غادي نشوفوا كلك ديفينيسيون يعني او نيفو تيوريك باش نعرفوا كلك تيرم ديال هاد لاناليز موريز، شنو هي لونتيتي لاتريبي كدا ديك الطابلوات كيفاش كنديروهم. غادي نبداو بكلك ديفينيسيون اللي هي لونتيتي. اشنو هي هاد لونتيتي اللي هضرنا عليها البارح كيفاش كدار وشنو هي. دونك ce sont des regroupements d'informations. Il y a une مجموعة ديال المعلومات les informations contenues dans les entités. Informations dans lequel informations que l'on appelle attributs. هاد les informations اللي كيعملوا لنا هاد l'entité كيتسموا l'attribut. يعني ما نجيش نقول مثلا طابلو par exemple طابل كليون، واحد الطابلو ديال الكليان وما فيهش المعلومات ديال الكليان، ما فيه لا لو نون لا برينون لا حتى شي حاجه، اذا امبوسيبل ما يمكنش. ملي كنقول مثلا طابلو ديال الكليان راه كيكون فيه ديك لو نون برينون ادريس تليفون الى اخره، هادو كيتسموا بلي زاتريبي doivent être des informations variables mais commun كيكونوا مختلفين، مثلا لو نون برينون كذا فاريابل لكن هما كومون à une même classe d'objets. يعني ما نشدش مثلا برينون نحطه في البرودوي، لا طابل البرودوي مثلا نكتب فيها برينون، البرودوي ما عندوش برينون، اذا برينون غيكون في واحد كلاس دوبجي، يعني في لوبجي اللي هو لونتيتي باغ اكزومبل كليون غادي نشوفوها ابري. Ce type d'entité est la classe de tous les entités. Type d'entité مثلا client, fournisseur, produit, stock, ce sont des types d'entités. يعني الطابلوات الانواع ديال الطابلوات اللي غيكونوا de la réalité par ceux qui sont de même nature et qui jouent le même rôle. يعني عندهم نفس الدور، ماشي مثلا اوكي نشوفوا ماشي غادي نديرو مثلا لو ميم رول، يعني لو برودوي غنشد لا طاب ديال البرودوي عندي فيها دي انفورماسيون كونسيرن توت لي برودوي اللي غيكونوا عندي، ماشي مثلا توت لي برودوي اللي غادي يكونوا عندي، ماشي برودوي مثلا غادي نمشي نسجلو مرة جايه في الفورنيسور، يعني يكون لو ميم رول عندهم نفس الدور. سو تيب دونتيتي اي ديكري باغ، هاد النوع ديال لونتيتي شنو يكون فيه؟ لونتيتي يكون عندها واحد السميه ان نون، يعني هاد الطابلو ديالها شنو هو؟ واش ديال الكليان ديال الفورنيسور ديال ايتيديون ديال فيليال، سا ديبون ديالها شنو، عطيه واحد السميه. une définition que précise la signification que vous voulons retenir de ce type d'entité dans le cadre de la base de données. Dans le cadre de la base de données. يعني ديك الطابلو حتى هو ملي غنكون كندير لا باز دو دوني غنمشي مثلا نكري لونتيتي الاولى الطابلو الاول، وملي غنجي نسجل لا طابل ديالي غنسميها بديك السميه تكون سينيفيكاتيف. مثلا عندي الطابلو ديال الكليون وغنسميه طابل كليون، ماشي نخليها هكاك طابل 1 طابل 2، لا اعطيه واحد السميه باش تكون سينيفيكاتيف، السميه اللي كدل على لي زانفورماسيون كونسيرن ديك الطابلو هذاك شنو فيه. il liste d'attributs. les attributs هما لي شون، يعني اي اونتيتي كتكون من هادو عندها سميه، وملي كنجي نسجلها بديك السميه خص تكون هاد السميه ديالها سينيفيكاتيف، يعني كدل على داكشي اللي فوسها، هذيك السميه كيدل على داكشي اللي فوسها، وعندها واحد لا ليست داتريبي. غنقول مثلا طابلو ديال الكليان، غنقول لونتيتي، اذا ديك لونتيتي كليون ها السميه ديال لونتيتي اللي هو سينيفيكاتيف كليون. وليست داتريبي اشنو فيها؟ غيكون فيها لو نون برينون لادريس ديال لي كليون، هادو كيتسموا ليست داتريبي اولا لي شون. غنشوفوا اكزامبل. لو تيب دونتيتي ايتيديون، حنا نشوفوا مثلا ايتيديون اللي شفناه في الفيديو الاول. لو تيب دونتيتي ايتيديون يعني الطابلو ديال ايتيديون اشنو فيه؟ regroupe des étudiants caractérisés par، اذا هاد ليتيديون كيتكوننا من هاد الشيء هذا، لو نون par leur nom, leur prénom, leur adresse et leur date de naissance. Par exemple, entité étudiant, هيا الطابلو هذا سميتو étudiant. هاد l'étudiant شنو فيه؟ ID étudiant, titre, prénom, nom, téléphone, adresse, etc. هاد لي ليست هادو هما لي زاتريبي. هاد لي ليست هادو من ID jusqu'à CIN etc. كيتسموا بلي زاتريبي. وهاد لي زاتريبي هما اللي داو لنا هاد لونتيتي هادي، هاد لونتيتي ايتيديون. سا فو دير هاد لي زانفورماسيون هادو كونسيرن
هاد ليتيديون ماشي كونسيرن لا فيليير ولا الفورماتور ولا شي واحد اخر كونسيرن ليتيديون فوالا دابا نشوفوا ديفينيسيون شنو هما هاد لاتريبي ديفينيسيون ديال لاتريبي Les attributs sont les caractéristiques décrivant les entités. إذا قلنا هاد les attributs هادو هما اللي داونا هاد l'entité هادي étudiant décrivant les entités. Ils doivent être représentés comme une liste de mots. إذا كيتقدموا بحال شي ليست دو مو ها هما يدي كدا ليست دي مو مكتوبين. La plus simple possible ساهلين ماشي شي حاجة اللي هي صعيبة. Dans le cadre de l'entité correspondante. في ديك لونتيتي اللي انا كنخدم عليها مثلا étudiant او البرينون concerne l'étudiant le nom concerne l'étudiant etc. On devra préciser le type de données attendu pour chaque attribut. يعني ملي ندير تيتر ماشي نديرو صافي هاد التيتر عنده واحد تيب دو دوني واحد تيب داتريبي هو تيب دو دوني يعني واش تكست نيميريك نيميرو اوتو دات اوف اشنو غادي يكون هذاك تيب داتريبي كيتسمى un nom unique dans le contexte de ces ensembles entités. Donc, ديت هاد لو نو ما غاديش تعاود لي فشي انتيتي واحده اخرى خصو يبقى دائما نو جاني مثلا فورماتور او لا طاب ديال الاستاذ مثلا لو نو كيشبهوا بحال ولكن ما يمكنليش ندير لو نو في هذه الحاله خصني نبدل غادي ندير هنا نو ايتيديون ونهين le nom عادية أو لا nom étudiant nom formateur ما خصهاش تعاود لي هاد لو نون في لا باز دو دوني ديالي كاملة في توت لي زونتيتي prendre ces valeurs dans un domaine spécifique type d'attribut ملي كنكتب مثلا لو نون كنختار لا تكست شحال عندها لا طاي دي شون ديالها هذيك تيب دو دوني هو ديك تكست تيب داتريبي واللي كنا نختاروه اللي ما فهمش شنو هي هاد تيب دونتيتي اولا شنو هي التكست ولا هادي يمشي للفيديو الاول من الباز دوني وانا شرحت لكم لي تيب دو دوني وفي ليكزارسيس الجايين ان شاء الله غادي نديرو لي تيب دو دوني في هاد لا ميثود موريز ان شاء الله بار كيلك لوجيسيل ان اتريبي او بروبريتي هاد لاتريبي هذا ولا البروبريتي كيتسميوه بعض المرات بروبريتي اون كاركتيرستيك اسوسيي ا ان تيب دونتيتي يعني هو واحد كاركتيرستيك غادي نكتبو على حساب لو تيب دونتيتي اللي عندي دابا مثلا عندي هنايا ايتيديون اللي غنكتبو هنا شي حاجه عندها علاقه بهاد ليتيديون يعني شي معلومه عندها علاقه بليتيديون ماشي عندها غولاسيون مثلا مع فيليير اولا مع الكويفيسيون شي ماده ولا شي ما يمكنش دونك عنده علاقه مع ليتيديون association ou à un type association. غادي تكون حتى في type d'association. داكو l'association اللي فيها هما les attributs غادي نشوفوهم في les exercices ان شاء الله اللي جايين. Le nom des attributs est composé de deux phénomènes accolés. Le premier to minuscule et le même second كذا. يعني تبدا الاولى هذه ماجيسكيل ومن بعد المينيسكيل هذه ماشي مشكل. هذه ماشي مشكل على حسب الاستاذ شنو يقول لكم. Une valeur au niveau de type entité. Une valeur au niveau de type entité. Une valeur au niveau de type entité ou de type association. Qui ياخذ واحد la valeur type entité ou la association عنده واحد la valeur. Chaque attribut possède un domaine qui définit l'ensemble des valeurs possibles. مثلا texte 20 qui peuvent être choisis pour lui entier, chaîne de caractères, booléen, etc. Au niveau de l'entité, chaque attribut possède une valeur compatible avec son domaine. Chaque attribut possède une valeur compatible avec son domaine. Par exemple, le nom. Je donne le nom. Le nom étudiant fait type de données d'IALA. مشيت دير انا نيميريك اولا دير دات اوف ملي جيت نكتب بغيت نكتب محمد ما اكتباليش لان انا قلت له ان ديك البلاصه اللي غنكتب فيها راه دات اوف في هذه الحاله هذه ما بقاتش اون فالور كومباتيبل يعني ماشي كومباتيبل مع داكشي اللي غنكتب
انت اطلق خصني نكتب هنا لا دات وفي نفس الوقت كتكتب له شين دو كاركتير كتكتب له تكست اذا ما يمكنش ماشي كومباتيبل افيك سون دومين. نشوفوا لي ريغل ديال هاد لاتريبي dans le modèle entité association يعني في الريلاسيون ما بين دو entité شنو كيوقع. chaque attribut est destiné à recevoir une valeur. اي attribut اي حاجه كتبتها هنا الا وما عندها واحد تيب دو دوني تكست ولا نيميريك ولا سا ديبون ولتحت عنده واحد بروبريتي ضروري بعدا يكون عنده هنا واحد تيب دو دوني. تيب دو دوني ضروري ما يمكنش نديرو بلا تيب دو دوني. Un attribut ne peut être partagé par plusieurs types d'entités ou types d'associations. Il est dans l'alinéa. Donc, واحد l'attribut عندنا مثلا هاد لو نون ما يمكنش نشوف شي طابلو واحد اخرى يعني شي اونتيتي واحده اخرى مثلا اونتيتي انسينيون ولا اونتيتي ديريكتور غيتعاود لي لو نون برينون هادو ما يتعاودوش. درت هنا نون نقدر نسميها نون ايتيديون ونهي نسميه نون فورماتور ولا انسينيون ولا البروف ما تعاودليش هاد لو نون في لا باز دو دوني ديالي كامله. هي هاد لا ريغل الثانيه ان اتريبي ne peut être partagé à plusieurs types d'entités ou types associations. حتى l'association ما تكتبليش ديك الفيرب اللي كنكتبو ما تعاودش شي حاجه نهائيا. Un attribut est une donnée élémentaire, ce qui exclut les données calculées ou dérivées. يمكن لي نحسب في هاد l'attribut تا هما يمكن لي ندير فيهم بحال ديك كالكول تا هو يمكن لي نحسب فيه. Un attribut peut être placé dans un type association uniquement lorsqu'ils dépendent de toutes les entités liées par le type association. L'attribut حتى هو يمكن لي يكون في l'association. في l'association يمكن لي ندير les attributs غادي نشوفوهم في les exercices ان شاء الله يا ربي. ندوزو définition اللي من بعدو عندنا les associations. l'association هي هادي. l'association هي هادي. ce sont des liaisons logiques entre les entités. la liaison logique يعني يكون واحد ماشي مثلا étudiant مشي نعملو انا عنده علاقه مع الديريكتور étudiant ديالو مع الطابل اولا مع لونتيتي ديال الديريكتور. اش من علاقه ديال l'étudiant مع الديريكتور يعني عنده علاقه هو بفيليير. هذه هي لا ليزون لوجيك سكو داكشي لوجيك ماشي غير اجيو لي طابل مع بعضياتهم وصافي. nous représentons ce lien de manière informée ci-dessus. احنا درنا مثلا هذا اكزامبل هذا ليكزامبل ديال لاسوسياسيون اش عندنا فيه عندنا étudiant عندنا فيليير. اذا هاد étudiant اون ريلاسيون مع فيليير اشنو هو الفيرب اللي غيكون مثلا سانسكرير. دونك هذه هي اونتيتي ها اونتيتي ها اسوسياسيون اونتيتي اسوسياسيون العلاقه بيناتهم. دابا باش نحدد العلاقه ما بيناتهم شكون اللي غيمشي عند الثاني هادوك كيتسموا بلي كارديناليتي. لي كارديناليتي هو اللي كيحدد لي تيب داسوسياسيون. دونك شنو هي هاد لي كارديناليتي au sens arithmétique des termes permettant de dénombrer les éléments de l'entité d'arrivée en relation avec un élément de l'entité de départ et vice-versa. Donc, هاد لي كارديناليتي هما اللي كيحددوا لي شكون اللي غيمشي عند الثاني. مثلا الا شدينا هاد ايتيديون مع فيليير شكون اللي غاد هود عند هكا ولا هكا. الا شفناها في ليكزيرسيس الاول وشفنا هاد اكزومبل هذا نفسه في ليكزيرسيس الاول ديال لا ميثود موريز. يمكن لكم اللي ما فهمش هنا يمشي للبروميير اكزيرسيس يفهم هاد لا ليزون هادو كيفاش درنا لهم. وفي لي زيكزيرسيس حنا غنشوفوا اللي جايين ويكون خير ان شاء الله. حاولوا ما يمكن في الاناليز نمشيو ايتاب باغ ايتاب. شدوا اكزيرسيس الاول شوفوه حنا كنديروا لي ديفينيسيون ديالها في هاد ليكزيرسيس الثاني. الاكزيرسيس الثالث اللي غادي يجي غادي يكون ان شاء الله يا ربي ديال لي زيكزيرسيس تي بي براتيك. من بعد غنشوفوا لي تيب دو ريلاسيون بوسيبل. لي ريلاسيون اللي كيكون هنايا مثلا هنا شنو كان هذا كان واحد وهنا كان واحد ان. اش من نوع العلاقه هذاك لي تيب ديال لاسوسياسيون اللي ممكن يكونوا عندنا ان سول كنديروا لها واحد
un a plusieurs واحد n plusieurs a plusieurs n m attention ماشي n m نشوفوا هاد الحالات هادو بعدا فاش كتكون 1 a un seul ملي كتجيني هنا اما 0 1 ولا 1 1 وهنا كذلك كتكون اما 0 1 ولا 1 1 صافي دير البارتي ماكسيموم كيكون فيها واحد واحد هنا فاش كنقول 1 a un seul plusieurs a 1 a plusieurs هي في الحاله اللي شفناها في الاكزرسيس الاول كانت عندي هنا واحد واحد وهنا واحد ان عندي هاد ان هادي مع واحد هنا واحد ان هي 1 plusieurs plusieurs a plusieurs ان ام هي اللي كتجيني ان في هذا الكوتي هذا و ان في هذا الكوتي هذا ان في هذه الحاله هذه غادي نشوفوها في الاكزرسيس الثالث باذن الله نشوف هاد لي تيب ديال لي غولاسيون في واحد ليكزرسيس ونشوفوا كيفاش نحددوا هاد لي غولاسيون ان شاء الله تيب داتريبي تيب داتريبي قلنا اي اتريبي هادو كيكون عنده واحد تيب اللي هو تيب دو دوني في لاكسيس او في نيمبورت كيل باز دو دوني حنا عطينا كالك تيب مثلا ايماج نيميريك تكست موني ديتس اكسيتيرا تايم دات تايم اكسيتيرا دابا نشوفو لو ديكسيونير دي دوني ديكسيونير دو دوني تا هو يقدر يجيكم فشي ديفينيسيون ما نعرف ديكسيونير دو دوني لو ديكسيونير des données est un document qui regroupe toutes les données que vous aurez à conserver dans votre base et qui figureront donc dans le MCD. Alors, le dictionnaire de données هو اللي كيجمع لي المعلومات ديال لابليكاسيون كامله لكن بشرط لي دوني اللي كيكونوا في الام سي دي اتونسيون ماشي لي دوني اللي كيكونوا في الام ال دي يعني لي دوني اللي كيكونوا في موديل كونسيبتيال دو دوني ماشي لوجيك علاش لان موديل كونسيبتيال كيكون عادي بحال هكا اللي كاين هنا واللي كاين هنا في موديل لوجيك اللي شفنا هذه في موديل لوجيك شنو فيها موديل لوجيك ديال هذه راه ايديفيليا وكتعاود لي هنا اذا ايديفيليا ما عندخلهاش هي انا ديال هنايا في الديكسيونير دو دوني كندخل عيادو باش لي زانفورماسيون ما كيتعاودوش دونك نتمنى يكون عجبكم هذا الشرح الى فيديو اخر ان شاء الله